السلام البنات، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ نتمنىكم ان شاء الله كاملين تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم واحد الطويجين ديال الكبده، كيجي رائع وكيجي زوين بزاف ودغيا دغيا كيوجد. عندي هنايا جوج ديال المطيشات، جوج ديال البصيلات، ثلاثة الفصوص ديال الثوم، وعندي هنايا الكبده ديالي. هاد البصيله وهاد المطيشه والثومه غادي نحكهم ونرجع معكم. دابا من بعد ما حكيت البصله ومطيشه والثومه، درت الطاجين كيسخن، غادي ندير فيه ربع كاس ديال زيت الزيتون. دابا غادي نضيف الزيت وغادي نضيف عليها ديك البصله ومطيشه والثومه اللي حكيت صافي، وغادي نخليهم يتقلاو ليا مزيان عاد ندير العطريه. من بعد ما كتعسل ليا هذيك البصيله وهذيك المطيشه على هذا الشكل هذا، غادي نضيفو شوية ديال الماء، تقريبا نص كاس صافي. دابا راه زدت نص كاس ديال الماء. وغادي نزيد التوابل، الملحة، البزار، الخرقوم، سكينجبير، شوية ديال الكمون وشوية ديال القزبر حبوب والتحميره. وغادي نزيد شوية ديال القزبر ومعدنوس وشوية ديال الحامض مصير. صافي وغنخلط هادشي هذا مزيان. وغادي نزيد الكبده ديالي. دابا غادي نضيف الكبده. صافي دابا غادي نسدو عليه ونخليوه تقريبا شي 10 دقائق. دابا البنات ملي الطاجين كيقرب يطيب، كنضيف عليه واحد نص معلقه صغيرة ديال الكمون. ها هو البنات الطويجين ديالي كي كيجي، راه كيجي زوين ومعلك، راه كيجي البنات معلك وكيوجد دغيا دغيا. نتمنى ان شاء الله تجربوه وما تنساونيش من التعاليق التعاليق الزوينة ديالكم. السلام عليكم، الى فيديو قادم ان شاء الله.